السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الطلبة. اليوم جينا ان شاء الله باش نكملو ديك ليكزارسيس 5 اللي كان اكزامان ديال العام اللي فات. دونك بغيت نفكركم قبل ما نبدا اننا كنا صايبنا السيريه الاولى والسيريه الثانيه وصايبنا لي زيكزارسيس ديال هاد السيريه الثالثه. دونك دابا بقاو لنا جوج تمارين. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نصايبو التمرين 6 وفي لا فيديو الاخرى غادي نصايبو التمرين 5 وفي الفيديو الاخرى ان شاء الله نصايبو التمرين 6. اذا اهم حاجه كنتمنى انكم تستافدوا، انكم دعيو لنا شي دعوه الخير وبالتوفيق للجميع. اذا طلبه على بركه الله، دونك هذا هو اللي كان العام اللي فات. ليكزامان في لاتراباج في لا سيسيون نورمال كانت تقريبا على شي 12 نقطه ولا اكثر. دونك كما كتعرفوا وكان ماشي غير في العام اللي فات، في العام اللي قبل وهذا العام هو كاين في لا سيري. دونك غادي نبسطو بزاف، غادي نشرحو، غادي تفهمو ان شاء الله. اول حاجه دونك لوبجيكتيف ديالو هو اننا نيتيديو لا ستابيليتي ديال واحد النوايو. دونك هذيك النوايو كتكون في واحد لا سيري، بحال دابا تقول لها عندي هنايا سوا لا سيري دي زوبا، عندنا واحد النظائر كنشوفو شنو هو ليليمون البلي ستابل. دونك داكشي ابارتير ديال الحساوسه. يلا على بركه الله. قالك سوا عندنا ليكسبرسيون دو لينيرجي دو ليزون اي دوني بار لا فورمule دو فيزيكار. دونك هذه هي لا فورمule دو فيزيكار. اول حاجه قالك كي لو تيرم كولومبيان لو بلوز امبورطون دون سيت انتراكسيون. بروتون نوترون ونوترون نوترون. جوستيفي votre réponse. دونك الدراري كما كتعرفوا الا كان عندنا جوج ديال ليليمون جوج ديال لي بارتيكول شارجي، لانتراكسيون بيناتهم كتكون مرتفعه. هذا هو البرانسيب اللي غنطلع. اذا شنو هما عندنا جوج ديال لي بارتيكول شارجي هو بروتون. دونك عندنا لو تيرم كولومبيان لو بلوز امبورطون اي بروتون car on a ces deux particules sont chargées. هادشي اللي غادي نديرو في لا ريبونس. صافي. عاود ثاني قالك trouver l'expression de l'énergie de liaison totale du noyau en fonction de masse atomique. صافي متفقين الطلبه. دونك هاد لي ماس اتوميك هادشي راه كنا صايبين عليهم واحد الفيديو باش اللي ما شافوش ولا شي حاجه يرجع يشوف. دونك على بركه الله. دونك قالك لينيرجي دو ليزون عندنا بي ديال ا زد كتساوي لنا هي زد ام بي بلس ان ام ان موان ام ديال ا زد سي كاري. دونك هاد لا غولاسيون حنا كنا شرحناها. انا هنايا عطيت هادو لي ماس دي نوايو. دابا هنا كنهضر بلي ماس دي نوايو ام صغيره، مي هو قال لي افيك لا ماس اتوميك. دونك اول حاجه الطلبه عندك زد ام بي. دونك انايا عندي قلنا ام بي تقريبا راه هي الام اش، متفقين. دونك انا غادي نهضر دابا على النوايو ولا على الاتوم ديال الهيدروجين. دونك عندك زد لا ماس اتوميك زد ام بي زد ام اش كتساوي لنا هي زد ام بي لا ماس دي بروتون بلي زد ديال الالكترون. علاش؟ حيت قلنا اي ذره ولا اي اتوم راه كتكون محايده. دونك قد لي نومبر ديال البروتون اللي كاين في النواه قد لو نومبر ديال الالكترون اللي كيضرب بهم، متفقين. داكشي علاش كتجينا. دونك عاود فين عندنا ام ديال ا زد كتساوي لنا هي بيتي ام بلس زد ام او. دونك انا ملي غادي نمشي ندير هادي ناقص دي، دونك غتجينا هي زد ام بي، غتجينا هادي ناقص دي، هادي ناقص دي، دونك غتجيك زد ام اش هي هادي زائد هاد ام ديال نوترون كتخليها كتبقى هي لا ماس ديال نوترون ما كايناش بدلها. وفي الحاجه الثالثه دونك غتجيك هاد زد ديال ام او ناقص زد ام او كتمشي. دونك غادي نطيح في هاد لا غولاسيون. صافي متفقين. دونك دابا اول حاجه غادي ندير غادي الناس اللي فيهم اللي فيهم نحطهم وحدهم، والناس اللي فيهم زد زعما الاعداد هما الناس. صافي ما عليناش. دونك بي ديال ا زد كتساوي لنا زد غتجينا ام اش ناقص ام ان سي كاري بلس ام ان هاني كتبتها كبيره ولا صغيره ماشي مشكل في الا في سي ناقص انا حيت هذيك ديال النوترون. علاش؟ حيت ما كنستعملهاش انا دابا هنا في هاد التمرين انا كنخدم غير بلا او زد. صافي افيك ا كتساوي لنا هي ان بلس زد. دونك ان كتساوي لنا هي ا موان زد. هادشي اللي درنا. صافي متفقين طالب. دونك غنطيح في هاد لا غولاسيون في الاخر. دونك راه غير داكشي بسيط وصافي. من بعد قالك مونطخ كو ليكسبرسيون ديال ام ا زد
دا نوايو هي مخصوش يدير حتى تا واحد. حسبنا هنايا دي زاتوم، صايبنا لينيرجي ليزون اون فونكسيون ديال لا ماس دي زاتوم، حتى هنا راه خصو لي ماس دي زاتوم. صافي متفقين؟ هذا هو الديفو اللي كاين في التمرين. قالك مونطخ كو ليكسبرسيون ديال ام ا زد سيكري سور هاد لا فورم. صافي متفقين الطلبه؟ افيك خاصني الفا و بيتا و غاما خاصنا نخرجهم واحد دلتا. صافي دونك قلنا خاصنا نخرجو ام ا زد هادي لا ماس اتوميك سي كاري، نخرجو هاد الالفا و هاد البيتا و هاد الزد. صافي متفقين؟ دونك الدراري عندنا هاد لا غولاسيون. دونك انا شنو غادي ندير؟ كنقلب على دي، هادي غادي نردها لهنا و هاد بي ديال ا زد غادي نردها لجهه اخرى. صافي متفقين؟ هادشي اللي درت كدا هادشي. ومن بعد غادي ندوز لهاد البي ديال ا زد، هو عطيه لي هاد لا فورميل ديال فيزيكار، وغادي نغاسومبلي الناس اللي فيهم الأ وحدهم، زعما الأعداد، واللي فيهم الزد وحدهم، واللي فيهم الزد كاري وحدهم، وفي الآخر غادي نجمع داكشي كامل وغادي نشوف شنو غادي يعطيني وغادي نحددهم. صافي متعرفين؟ داكشي اللي درت أنا. جاتني ام ا زد سي كاري كدا كيساوي لنا هادي. دابا فانا مشيت لهاد البي ديال ا زد، هاد ام ا هي بي ديال ا زد، مشيت لهاد لا غولاسيون ولعبت هنايا. انا نوريكم شنو درت. جاتني هنايا بحال دابا عندي ا في ا، ها هي ا باينه معنديش مشكل، ا اس هادي نضرب هنا في ا على 1 على 3 ونقسم على ا على 1 على 3 بحال ما درت والو باش تبان لي هنا هنا. عاوتاني غادي ننشر هادي تجينا زد كاري والاخرى ناقص زد مضروب في 3 و 5 او كاري. متفقين؟ عاوتاني هنايا هاد المتطابقه الهامه نطبقها غادي ننشر. هداكشي اللي كاين الدراري. نشوف شنو درت انا. خاصني هنا واحد او كاري. دونك بسطت العملية ديالي كاملة وريقلت صايداتي وصافي. متفقين؟ إذا هنا تجيك واحد الأو كاري من هنا، ومن بعد فين ما كانت الأ هاد الفاكتور، يعني عملت بالأ فين ما كانت دوك ليليمون ديك لي فاكتور هاديك لي كويفيسيون اللي فيهم أ جمعتهم مع الأ وزد مع زد وزد كاري مع زد كاري. وهنايا تجينا ناقص حيتاش راه كانت عندنا قبيله زائد دلتا، دونك تجينا ناقص دلتا. متفقين الدراري؟ هي زائد دلتا. دابا هادي غير بي. من بعد ملي غادي نهود هاد ام ا زد غادي نشوف الناس اللي فيهم ا مع هاد الأ، هاني جمعت هادي ولكن هادو راهم ناقص، يعني جيت تشوف هادي ناقص زائد زائد. متفقين؟ زائد هادشي اللي فيه الأ ام ان سي كاري. متفقين؟ عاود فاهم. هتجيك هادي اللي فيهم الزد، عارفين غادي نعمل بالزد، غتجينا هنا او كاري، وتا هنا عندي واحد او كاري، والناس اللي فيهم زد كاري وناقص غاما. افيك هادي هي الفا وهادي هي بيتا وهادي هي غاما اللي عندي في الاكسبريسيون. شوفوا هادي الفا بيتا غاما. دونك انا خاصني نخرج هاد لي كويفيسيون اللي امام هادشي. متفقين؟ حيت راه قالي مونطر كو و دوني ليكسبريسيون ديال الفا بيتا غاما. من بعد دازنا زد ربع ايطابلي ليكسبريسيون دو زد دو ليليمون لو بلي ستابل. غير ايطابليه. دونك شنو كدير؟ ليليمون لو بلي ستابل باغ ديفينيسيون شنو هو؟ دي ديال هاد لا ماس اتوميك ديال ا زد سي كاري ديريفي ديال ام ا زد سي كاري ولا ام ا زد ديريفي بارابور زد كتساوي زيرو. دونك انا غادي نمشي لهاد ليكسبريسيون هذا غندير فيه بارابور زد وغنسمي داك اللي خرج لي زد زيرو. دونك هانتوما شوفوا معايا، غتجينا هي بيتا زائد جوج غاما زد ايكال زيرو. هاديك زد هي زد زيرو، دونك غتجيك هي هادي بيتا زائد جوج غاما زد زيرو كيساوي لنا زيرو. دونك انا خاصني هذا، دونك زد زيرو كتجينا هي ناقص بيتا صفر جوج غاما. هادشي اللي كاين الدراري. من بعد غادي ندوز. من بعد شنو قال لي؟ من بعد قال لي montre que pour transition à impair عندنا m ديال a z كتساوي لنا هادشي افيك و الكي ديال بيتا موان كتساوي لنا هاد ليكسبريسيون و الكي ديال كابتور الكترونيك، يعني لا شالور ديال لا شالور دو لا رياكسيون ديال بيتا موان و ديال كابتور الكترونيك كيساوي لنا هاد لاخر. دونك نصايبو هاد بالنسبه لهاد ترانزيسيون امبير، ومن بعد ندوزو للترانزيسيون ا بير. يلا دونك الدراري نعطيو بعد هذيك واحد لا غابيل. دونك عندي يقدر يكونوا فيه جوج ديال لي فالون سوا بير و سوا امبير. باش نخرج داك دلتا،
دونك الكال بسيطة إلا كان عندنا أ امبير دلتا ديريكتومون إيكال زيرو. إلا كان أ بير دونك شنو كتجينا إما بلوس دلتا ولا موان دلتا. بلوس دلتا إلا كان عندنا زد بير زد و ان بير يعني لا سوم ديالهم راه بير، ولا ناقص غاما إلا كان عندنا زد و ان سون امبير. متفقين الدراري؟ هنا عاوتاني غادي ندوزو باش نشوفو هذيك ام ديال ا زد زيرو سي كاري. دونك تو سامبلومون عندي ا انا في هاد لو بروميي كا امبير دونك دلتا ديريكتومون زيرو. دونك غادي نمشي نعوض فين ما كان زد نحطو بلاصة زد كا زد زيرو، غتجيني هادشي وهو هادشي اللي طالب مني. صافي متفقين الدراري؟ بيتا تعوض البيتا بالقيمة ديالها تخرج. دونك غتجيك جوج غاما زد زيرو او كاري حيت عندك زد في الزد، دونك غتجيك هادشي تجيك هي غاما الفا ا وهذا ناقص دا هي ناقص غاما زد. دونك الدراري حاولوا ديروا معايا الحساب هنايا. متفقين؟ دابا ندوزو باش نديمونطريو على هاد الكا ديال بيتا مون. دونك حنا ديمونطرينا عليها، مشينا غير هنايا عوضنا بزد إيكال زد زيرو وعوضنا بهاد البيتا بالقيمة ديالها اللي هي ناقص جوج غاما زد زيرو صافي خرجت. صافي راه بسيطة. يلا دابا ندوزو. دونك كابيتا مون شنو عندنا في البيتا مون؟ عندنا نوترون. ديما تقدر دير هادي باش متبقاش تخلي واحد المجال ديال الشك ولا تقداير. عندنا نوترون كيعطينا بروتون بليس واحد الالكترون بليس اونتي نوترينو. دونك اكس كتعطينا اكس ا زد كتعطينا هي ا ديال زد بليس ان بليس الكترون بليس اونتي نوترينو. دونك الكا ديال البيتا مون كتجينا هي ام ديال ا زد ناقص ام ديال زد ال ا زد بليس ان سي كاري. دونك عقلوا لي عليها الدراري، لا شالور ديال الرياكسيون هي لا ماس انيسيال ناقص لا ماس فينال. متفقين؟ هادي هاني درت لها ديمونستراسيون ديالها باش ما تقولوش هاد السيد راه كيجي ويحط. هنا راه خدمت شوياش هانتوما. دونك غتجي كتجي هي الا جينا نشوفو لا ماس. دونك ديك هادي لا ماس دي نوايو انا دزت لا ماس اتوميك. دونك غتجي كتجي هنا ام ديال نوايو هي هادي هي لا ماس ديال الاتوم ناقص زد ام ان، وهادي كذلك ناقص هاد لا ماس ديال الاتوم كذلك ديجي. دونك غتمشي كهاد زد ام ان مع زد ام ان وهاد ام ان مع هاد الام ان. دونك غطيح فهاد لا غلاص. متفقين؟ دونك دابا شنو غادي دير؟ غتمشي لهاد الام ا زد سي كاري تعوضها بالغولاسيون ديالها ام ا زد سي كاري والام ا زد بلس ان سي كاري غتعوضهم بلي فالور ديالهم. دونك انت ملي غتعوض هاد ام ا زد سي كاري غتعوض تجيك الفا ا زائد بيتا زد غاما زد وديك دلتا راه مكايناش ناقص شنو عاود فهم. هادي عندنا واحد لا سيري ايزوبار. دونك غتبقى لنا الفا ا ناقص بيتا زد زائد واحد ناقص غاما زد زائد واحد وكاري. دونك غير فين ما كان زد كنعوضها بزد زائد واحد. دونك غتجينا هي ناقص غاما جوج زد بلس ان في الاخر. دونك الدراري ديرو معايا هاد الحساب غير صايبو تما كي راه كيبان دغيا. دونك غتجينا في الاخر غادي نعوض البيتا بالفالور ديالها. دونك غتجي كتجي ناقص غاما دو زد بلس ان ناقص مع الناقص. دونك غتجيك جوج. دونك غتعمل بهاد جوج غاما تجيك جوج غاما زد زيرو ناقص زد زائد واحد. بوغ الكابتور الكترونيك كابتور الكترونيك تا هو ساهل اكس ا زد بلس ان الكترون كتعطينا هي ايكغيك ديال ا زد بلس ان بلس غاما. دونك هاد الكابتور الكترونيك دونك تا هو هنا كاين زائد واحد بوغ بيتا مون كتكون عندنا زائد واحد الاخر كتكون ناقص واحد. اذا تا هو كتجي كتحط الام ا سي كاري بالاكسبريسيون ديالها كتعوض غير بزيد. صافي كتمشي لهاد العلاقه هادي وكتعوض غير يعني الا كان زيد تخليه زيد زيد زائد واحد لا زيد ناقص واحد كتعوض به. هاديك زيد زيرو تا كتخرج البيتا. عارفين البيتا هي باش كتعوض في الزيد زيرو. دونك هادشي كتزيدي هنايا كابتور الكترونيك الفا ا بيتا زد غاما كداك داكشي. المهم الحساب الدراري خاصكم تعاودوه معايا كيساوي لنا هي غاما زد كاري زائد بيتا ناقص هادشي. صافي اذا غتجيك في الاخر المهم ديروا الابليكاسيون باش تاكدوا. انا راه ما عرفتش شنو نقول لك هكذاك داكشي راه باين الحساب. دونك كابتور الكترونيك كتجينا جوج غاما زد ناقص زد زيرو ناقص واحد على جوج. متفقين؟ هادشي اللي كاين الدراري. دابا غادي ندوزو حنا ديمونطرينا على هادو هما اللي شويه صعاب في التمرين. بور ان ترانزيسيون ا بير
صافي. دونك ك ديال بيتا موان كتساوي لنا هي جوج جاما ك، يعني عندك ا بير. صافي ا بير. دونك شنو قلنا هي لو كا ديال ا بير، اما زائد ولا ناقص، يعني كلتا الحالتين اللي عجبك اختار. دونك انا تجيني هي هادي رانا نرجع لديك العلاقه اللي قبل، اللعبه كامله كاينه هنايا في ديك ام ا زد سي كاري ناقص ام ا زد زائد واحد سي كاري. دونك درها تعوض الحساب ديالك كدا كدا جي تعرف هاد لي غولاسيون. دونك كتبقى لك هاد ناقص كاع مع ديك ناقص. دونك هنايا نورمالمون خصنا نديرو هنا زائد وهنا زائد. دونك وهنايا الدراري اللي كان زائد يولي ناقص، اللي كان ناقص غتولي زائد. علاش؟ الا كان عندك هنا زد بير هنايا اون فوا اوتوماتيكمون غتولي زد زائد واحد ولا زد ناقص واحد، راه ولات عندك زد ان بير. دونك الا كانت في الاولى زائد الثانيه تكون ناقص، لا الا كانت في الاولى زائد الثانيه تكون ناقص، الا كانت في الاولى ناقص الثانيه تكون زائد. صافي متفقين؟ اذا عتجيك اخويا هنا كدا كدا هادشي مع الناقص. دونك هاد الاشاره قلنا كتقلب. دونك الا كانت هادي زائد بحال دابا عندك هنا ناقص، الا كانت هنا ناقص تولي زائد والعكس. دونك في الاخر غادي نطيح في هاد لا غولاسيون. دونك هنا بليس موان ديما كيما العاده، موان هنا بليس. صافي. دونك في الاخر غنطيح في هاد لا غولاسيون. قالك ناقص جوج جاما الا كان عندنا زد بير، والا كان عندنا ولا بليس دو جاما إذا كان عندنا دلتا ماشي جاما زد ان بير. هنا راه قلبهم، هنا راه مخليناش هاديك لا غولاسيون اللي كنخدمو بها، غير باش نفهمو شنو كاين. هنا راه دار العكس، راه قالك إلا كان عندنا زد إلا كان عندنا، يعني على حسب انا هادشي راه كاينه في الكود. دونك قالك إلا كان عندك زد او ان ان بير دونك هنا تكون زائد، وإلا كانوا بير غتكون ناقص. متفقين؟ اسيدي تبارك الله عليكم، نتمنى تفهموا هادشي. دابا الدراري غادي ندوزو لابليكاسيون حتى هو واحد الكيستيون دو كور. سوا قالك سوا نوع السيري ديال لي زوبار. دونك كنا حنا لوبجيكتيف كامل باش اننا نشوفو واحد ليليمون ستابل في واحد السيري ايزوبار. سيري ايزوبار يعني كتعني عندنا راه بحال. دونك شنو هما لي رياكسيون اللي يقدروا يعطيونا سيري ايزوبار؟ كاين ثلاثه، اما بيتا بليس بيتا موان ولا بيتا بلس ولا كابتشر الكترونيك. دونك شنو قال لي هنايا؟ سوا عندنا السيري ديال لي زوبار عندنا بي ار 59 كيديزانتيغري عطانا ان دي، وهذا كيعطينا ان دي، وهذا الاس ام كيديزانتيغري باش يعطينا بي ام، وهذا البي ام كيديزانتيغري باش يعطينا ان دي. دونك عندك 60 وعطاك هاد لينيرجي ديال لا رياكسيون. صافي. قالك اول حاجه كومبيا تيل ديزوبار ستابل بور سيت سيري. شحال عندنا من ايزوبار ستابل بور سيت سيري؟ دونك حنا عندنا دو كا في الكود. الا كان عندنا ان بير دونك راه عندك واحد، الا كان عندك بير راه يعني على اقل تقدير غادي يكونوا ثلاثه. واحد الشيء راه صايبناه في واحد الفيديو قبل. من بعد قالك كي لا فالور دو دلتا. دونك شنو حنا قلنا؟ عندنا كي هي ان بير دونك راه تكون دلتا بالها هنا حيتكون في الاول ومحتفظ. الا كان عندنا ان بير دونك دلتا ديريكتومون زيرو. من بعد عاد فين قالك بوتون كونيتر سون كالكول لا فالور ديال لي زوبار لي بلي ستابل سي وي ليكيل. اسيدي نقولوا له راه حنا نقدروا نعرفوا اننا شنو هنا شنو كنلاحظوا الدراري ان هاد لي زوبار بي ار و بي ام يعني كاملين هادشي كامل بحال تقول له عندك هاد ال كيعطيك سي او كيعطيك بي ار، عاود فهنا اس ام كيعطيك بي ام و بي ام كيعطي ان دي. اذا انا حسب هادشي اللي كنقرا ان كلشي كيكري لنا ان دي. صافي. واش فهمتوني؟ بي ار كيعطيك ان دي، بي ام كيعطيك ان دي، اس ام كيعطيك البي ام اللي كيعطيك ان دي، وعافاك عندنا ال ا كتعطي ان دي، والسي او لا ال ا كتعطي بي كتعطي سي او، سي او كيعطي بي ار. دونك شنو كنلاحظوا ان هذا كامل كيجمع لهم الرزيق بحال تقول له هادشي كامل كيخدم على حساب هذا. اذا ليليمون بلي ستابل هو هذا. كاين شي وحده اللي قالك اسيدي يورينا كيفاش نديرو بالكتابه. وي ليليمون بلي ستابل اي لو ان دي car tous les ovars se désintègrent pour donner ou pour former هاد ال دي. متفقين؟ من بعد الدراري قال لك اسيدي بار كالكيل ديتيرميني اون اوتيليزون لي دوني سو دو سو لي فالور ديال لي زوفار بلي ستابل. كاع انت تكون معلم صايب هاد السؤال وعاد دوز جاوبنا على هذا باش تكون متاكد، ولكن حنا لا مكنستعملوش هادشي.
اول حاجه الدراري عندي هاد جوج ديال لي رياكسيون هما اللي فيهم ان دي هما اللي فيهم ان دي. دونك عندك هاد البيتا موان وهاد الكابتور الكترونيك صافي. دونك وعندنا بور واحد امبير عندنا كابتور الكترونيك وعندنا هاد البيتا موان. دونك وعندي زي زيرو تاع لي ليمون ستار متفقين. اذا شنو غتجيني جوج غاما زد ناقص زد زيرو ناقص زد ناقص واحد على جوج كتساوي لنا زيرو 93. ميف العطفة الأخرى كذلك كابتور إلكترونيك كتساوي لنا هي جوج غاما زد ناقص زد زيرو ناقص واحد على جوج كتساوي لنا 1.13 ميف جوج. إذا دابا شنو غادي ندير؟ أنا باغي نحدد هاد زد زيرو هذا وهذا عندي راهم ديفيرون. عندنا الكابتور في البيتا موان زد راه زد اللي كتعطينا بيتا موان هي 59 وفي الكابتور إلكترونيك هي 61 صافي. إذا غادي ندير الدراري واحد مقسوم على جوج حيت هادشي هاد الكاما ما عنديش وما عنديش الغرض نحسبها. غندير واحد مقسوم على جوج دونك غتمشي لنا هادي مع هادي غتبقى لنا هاد الدايره على هاد الدايره متفقين. اذا اللي هو 0.93 على 1.13 دونك تا هو يتقسموا. دونك غتجينا هنايا قلنا زيد هنايا عوضنا زيد 59 ناقص هي ناقص 59 ونص وهنايا 60 و 61 ناقص نص اللي هي 60 ونص. دونك غتجينا ناقص زيرو ناقص زيرو. دونك هادي جوج طرفين كيساوي جوج وسطين. أنا باش نسهل صعيبت هاد العملية عطاتني زيرو 8 جوج 3 832 مضروبة في 60.5 ناقص زيد زيرو كتساوي لنا هادشي واحد. دونك عاد تجيب هاد زيد زيرو تعمل بيها. دونك غدير هاد العملية دونك غتخرج لك هي 59.95 تقريبا هي 60. دونك ليليمون لو بلي ستابل سي لو ان دي. دونك الطلبة هادشي اللي كاين كنتمناو انكم تستافدوا انكم تبارطاجيو مع لي زوطخ. دونك عينونا في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غنصايبو فيه التمرين اللي حتى هو راه مشحر. دونك هادشي اللي كاين الطلبة كنتمناو تنجحوا وانكم تفهموا هادشي وتخليونا شي دعوات الخير وصباح الخير.